مرحبا بكم متابعي قناة الملوك. طبعا الكثير من مربي طيور الباجي عند فقس البيض أو عند فترة الإنتاج نلاحظ أن الكثير يفتح العش وبوجود الأنثى داخل العش، وهذا ما يسبب فساد البيض. طبعا الأنثى تكون داخل العش فتخاف تحرك البيض فيفسد، وهذه الطريقة دائما أنصح بعدم استخدام هذه الطريقة. هو فتح العش وتفقد العش إذا كانت الأنثى لديها بيض أو فراخ داخل العش. إذا كانت الأنثى تخاف أو كانت طيورك غير متعودة عليك فإن الأنثى سوف تخاف وسوف تفسد البيض. اليوم سوف نقدم طريقة كيف نعرف أن داخل العش أن البيض فقط داخل العش باستخدام الكشاف الضوئي. طبعا سوف نقوم بتفقد العش بدون أن نفتح العش، وسوف نعرف إذا كان البيض قد فقس أو لا. نقوم كما تلاحظون نقوم بالإضاءة داخل العش. إذا كان البيض فقس داخل العش سوف نجد بقايا بيض أو بعض البيض المكسر في طرف العش. هذا يدل على أن البيض قد فقس. وإذا لم نجد آثار بيض مكسر فنعرف أن البيض ما زال لم يفقس، وبهذا يكون عرفنا أن البيض فقس بدون أن نفتح العش ولا نزعج الأنثى. فهذه طريقة أنا دائما نستخدمها لفحص البيض أو تفقد العشاش الموجود بها فراخ. كما تلاحظون الآن يوجد في هذا العش آثار بيض مكسور، يعني أن هذا العش يوجد به فراخ، يعني أن هذا العش قد فقس البيض داخل هذا العش. كما تلاحظون الأنثى داخل العش موجودة، وإذا فتحنا وتفقدنا سوف نجد فراخ في هذا العش. كما تلاحظون يوجد فراخ تحت الأنثى. طبعا بعض الإناث تخاف، وإذا كان البيض لم يفقس فإن الأنثى عندما تخاف تحرك البيض أو تكسر البيض. فمن الأفضل هو استخدام هذه الطريقة مجربة، أنا أستخدمها دائما. الآن سوف نتابع في باقي العشاش. كما تلاحظون أن هذا العش لا يوجد به آثار بيض. هذا البيض ما زال لم يفقس. كما تلاحظون هذا العش به آثار البيض المفقوس، يعني أن هذا العش يوجد به الفراخ خارج البيض.
كما تلاحظون أيضا هذا العش يوجد به فراخ. الأنثى موجودة داخل العش. كما تلاحظون يوجد فراخ ما شاء الله تبارك الله. وأيضا يمكن أن نفحص البيض الموجود في العش بدون أن نلمس البيض. أيضا هذا العش يوجد به فراخ. يوجد آثار بيض هنا، قشور البيض المكسورة، يعني أن هذا العش يوجد به أيضا فراخ. وهذا أيضا يوجد به فراخ هذا العش. طبعا بهذه الطريقة نحافظ على البيض وعلى الإنتاج. هذه الطريقة أنا أستخدمها دائما والحمد لله. أكثر البيض لا يفسد بسبب خوف الأنثى أو تحرك الأنثى عن فتح العش. هذا ونتمنى لكم الفائدة وانتظرونا في مقطع قادم إن شاء الله.